عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد، فهو فيديو خاص بتلاميذ ثانية بكالوريا علوم. إذا إن شاء الله غادي نشوفوا واحد السلسلة من الفيديوهات فيهم تصحيح ديال الامتحان الوطني 2018 الدورة العادية شعبة العلوم التجريبية، أي مسلك العلوم الحياة والأرض ومسلك العلوم الزراعية. إذا الفيديو الأول غيكون فهو خاص في الكيمياء، يعني الجزء الأول دراسة حمض قاعدة، وغادي نتعرفوا في الجزء الثاني هو دراسة عمود. والفيديو الثاني طبعا الفيديو الثالث والفيديو الأخير غيكون في الكهرباء ثم الميكانيك والموجات الفوق الصوتية. إذا ما تنساوش عفاكم زر الاشتراك ثم بارطاجيو عفاكم مع الأصدقاء ديالكم الماكسيمو باش حتى هما يستافدوا من هذا التصحيح من هذه الفيديوهات، وانتم زر ديال الاشتراك باش أي حاجة جديدة غتوصلوا بها. ندرسوا الموجات الفوق الصوتية. تمرين واحد، الموجات الفوق الصوتية. إذا الموجات الفوق الصوتية هي موجات ميكانيكية بإمكانها الانتشار في أوساط مختلفة، وينتج عن انتشارها في ظروف محددة بعض الظواهر الفيزيائية. مفهوم؟ إذا لتحديد سرعة انتشار موجة فوق صوتية ترددها N مختلفين نستعمل تركيب مكون من باعث E ومستقبل R مثبتين عند طرف أنبوب. نصل الباعث E والمستقبل R براسم التذبذب باش يعطي لي هذا الشكل هذا. معطيات المسافة بين الباعث والمستقبل، دونك دي كيساوي ER كيساوي 1 متر، ثم التردد هو 40 كيلو هرتز. ردوا البال هي 40 كيلو هرتز، واحد الموجة فهي يعني التردد ديالها كبير بزاف. هذه الموجة فوق الصوتية طولية أم مستعرضة؟ دونك دائما غتلقاو هذا السؤال في الموجات في الامتحان. دونك اش هي طولية أو مستعرضة؟ قلنا جوج موجات طولية والأنواع ديال الآخرين فهي مستعرضة. مستعرضة تنهضر على الحبل والماء، فهم الحبل والماء فهي مستعرضة. قلنا علاش؟ اتجاه الانتشار عمودي على اتجاه التشويه. بينما الموجات الصوتية والموجة يعني في النابض تنهضروا على الموجة فهي طولية. علاش؟ اتجاه الانتشار موازي مع اتجاه التشويه. هنا ما طلبش مني التعليل. دونك السؤال رقم 1، الموجة الفوق الصوتية دونك موجة طولية. انا غنزيد التعليل واخا ما طلبش مني، انت ما تزيدوش، لان اتجاه الانتشار يوازي اتجاه التشويه. حتى الا نطلب منك التعليل غتكتب هادشي. سؤال رقم 2، نملأ الأنبوب بالماء يمثل رسم تذبذبي. أسفل الإشارة المرسلة من طرف E والمستقبل من طرف R. مفهوم؟ إذن فرضوا بأن هذا هو المستقبل R، هذه هي المرسل طبعا الحال هو. إذن مطلوب مني السؤال أنقل على ورقة تحريرك رقم السؤال وأكتب الحرف الموافق للاقتراح الصحيح. مفهوم؟ حنا غادي نجاوبوه هو الأول، عاد نشوفوا اشنو هو الاقتراح اللي هو صحيح. طبعا الحال شنو هو السؤال؟ هو احسب يعني سرعة انتشار الموجة فوق الصوتية في الماء. مطلوبني غادي نحسب في ولا سي. طبعا الحال الرمز هو عطاو لكم سي. يلا دونك سي كيساوي لا ديستانس اول حاجة دونك على دلتا تي ولا تي. مفهوم؟ وهذا ديستانس اللي عندي هي المسافة بين او و ار. طبعا الحال هي دي كبيرة في الحالة على دلتا تي ار، يعني المسافة بين او و ار على دلتا تي. مبيانيا دلتا تي يساوي، يلا نتابعو كيف غادي نخرج مبيانيا دلتا تي. قلنا إما غتختاروا هذا حتى لهذا، يعني من مقدمة الموجة حتى لمقدمة الموجة، أو من نهاية الموجة حتى لنهاية الموجة. دونك اللي بغيتو. مفهوم؟ اختاريتو نهاية الموجة سيروا هنا حتى لنهاية الموجة. بديتو من بداية الموجة سيروا هنا حتى لبداية الموجة. غادي نحسبوا شحال مربع غادي نلقاو. إلا بدينا مثلا هنا دونك كاين 1 2 3 4 5. ما تحسبلياش من هنا حتى لهنا، لأن هنا بديتي من النهاية، هنا مشيتي حتى المقدمة.
مفهوم؟ اذا خاصني نزيد حتى النهايه. دونك 6 ديال المربعات. بديتي من هنا غتسالي هنا غتلقى 6، بديتي من هنا غتسالي هنا غتلقى 6، وبالتالي يعني الدلتا تي كيساوي 6 مضروبه في 0.1، لان كل مربع قال لك 0.1 ملي سكوند. دونك في 10 أس ناقص ماذا 3، لان باش يكون بالثانيه. دونك احنا لقينا الدلتا تي شحال كيساوي، بينما يعني لا ديستونس فايك بشحال كيساوي. عطالك ديجا دي بشحال كيساوي. يلا دونك التطبيق العددي نخليوه بحال هكا. دونك هي 10 أس ناقص 2، دونك هي 6 في 10 أس ناقص 2 سكوند. اذا التطبيق العددي سي يساوي شحال عطاك في ار او دي كبيره، عطاك 1 دونك مقسوم على 6 في 10 أس ناقص 2. دونك غنديرو التطبيق العددي. دونك عفاكم هنا 6 في 10 أس ناقص 4 ماشي 6 في 10 أس ناقص 2. دونك التطبيق العددي دونك غتلقاو 1667 متر باغ سكوند، او متر في السكوند موانزا. اذا السرعه كبيره بزاف، واخا. اذا السرعه هي 1667 قلنا متر باغ سكوند. تاكدوا دونك من هذا الجواب هذا. دونك دخلت لي الشكل. دونك هاد السرعه هادي فهي كبيره بزاف، واخا. دونك واحد نعاود الحساب نشوف. دونك 1 على 6 دونك 0.1 مضروبة في 10 أس ناقص 3. دونك هي هاديك 1667 واخا. دونك سي هي 1667 متر باغ سكوند. دونك غنشوفو الاقتراح اللي عطا لكم. دونك كاين ديجا لاندا او جيم الجواب الصحيح. دونك هي 1667 متر باغ سكوند. مزيان. دونك الف 1520 خطا، 620 330 انا 1667. دونك الجواب الصحيح هو 1667. كذلك ما مطلوبش منكم التعليل، يعني غادي تحسبوا هذا الشيء في الوثائق وغتكتبوا الجواب الصحيح فقط. وغتكتب دونك الجواب الصحيح هو ماذا جيم. غنمشيو للسؤال جوج. دونك طول الموجه للموجه فوق الصوتيه، يعني مطلوب مني غادي نحسب لاندا، وحنا كنعرفوا واحد العلاقه اللي هي تساوي لاندا فوا ان. دونك السؤال جوج، ومنه يعني لاندا كيساوي سي على ان. اشنا هي سي؟ هي 1667 دونك مقسوم على ان. ما تنساوش ديجا عطا ليا 40 ماذا عطا لكم 40 كيلو هرتز. دونك غادي نضربها في 10 أس 3. دونك ما تنساش وغيخرج لكم هنا طابع الحل لاندا بالمتر. دونك التطبيق العادي دونك 0.0417 متر. يمكن غنرجعها للمليمتر. دونك هي 41.7 مليمتر. وشنو عطا لي هنا؟ 25.2 30.5 37.2 41.7. دونك الجواب الصحيح هو د. مفهوم؟ اذا هادشي كلشي غديروا في الوثائق عاد تختاروا نتوما الجواب الصحيح. دونك اخر سؤال تبعوا عفاكم مزيان. نعوض الماء بسائل اخر. مفهوم؟ الماء بشي سائل اخر، فيصبح الفرق الزمني بين الاشاره المرسله والاشاره المستقبليه، يعني بين او ار هي الدلتا تي 0.9 كتولي 0.9 بين هذا وهذا. هل تزايدت ام تناقصت سرعه انتشار الموجه فوق الصوتيه؟ واش غادي تزاد ولا غادي تنقص؟ طب الحال وعلاش؟ يلا. دونك اخر سؤال هو 3. حسب تعبير سي بشحال كيساوي؟ قلنا هي لاندا على او هي لاندا فوا ان. ياك سي هي لاندا فوا ان. وكذلك عندنا سي دونك بشحال كيساوي؟ دي على الدلتا تي. دونك غنخدم بهادي لان باش نقارن الدلتا تي الاولى والدلتا تي الثانيه. دابا هنا كلما كانت الدلتا تي صغيره اشنو غيوقع للسي؟ اذا شنو غادي نكتبو؟
اذا حسب طبيعة الحال العلاقة اشنو عندي؟ كلما كانت دلتا تي كبيرة، دونك الا كانت دلتا تي كبيرة اشنو غيوقع؟ السرعة غتزاد ولا غتنقص؟ اذا غتولي صغيرة ياك. اذا كلما كانت دلتا تي كبيرة كلما نقصت قلنا السرعة سي، والعكس صحيح، الا كانت هذه صغيرة كتولي هذه كبيرة. ومنه ماذا لدينا؟ حنا عندنا دلتا تي في سائل مع دلتا تي في الماء. دلتا تي في الماء هي 6 4 هي 0.006، بينما الدلتا تي في سائل هي 0.9. يعني عندنا الدلتا تي في سائل أكبر من الدلتا تي في الماء. إلا كانت الدلتا تي في سائل أكبر من الدلتا تي في الماء يعني ماذا؟ شنو غيوقع للسي؟ السي غتولي العكس، يعني غتولي السي في الماء أكبر من السي في سائل. مفهوم؟ يعني غتولي سرعة انتشار في الماء أكبر من سرعة انتشار في سائل بطبيعة الحال الصوت. أما سرعة الصوت بطبيعة الحال في الهواء والفراغ راه ما تنساوش قلنا محصورة بين يعني 300، أما في الجو 300 بالضبط، فهي 340، دونك غتلقاو 330 350 ماكسيموم هادشي. إذا هنا سرعة، كنتمنى يكون هادشي مفهوم شنو عندنا يعني من خلال هاد العلاقة. شحال ما كتزاد دلتا تي شحال ما كتنقص سي. قلنا والعكس صحيح، عندها دلتا تي ديال سائل اكبر من دلتا تي ديال الماء، اذا تكافئ بان السي ديال الماء هي اكبر من السي ديال السائل. هادشي اللي غادي نقول ليه في هاد السؤال هذا، وغنكونوا سالينا الموجات.